السلام عليكم شباب، حططنا هذا التار بس ما فرحانين به. ليش؟ لان عندنا واحد من التور هم ماكو. ذاك مالتنا بعد، ذاك مالتنا اللي يوقع من اللعبة راح. هاي قصينا ذيله بعده راح والله عبر. ذاك شوفه عبر راح حرامات. هذا هم غريب، هذا غريب. اخر ذباب، اخر انت خاطر الكعب، اخر هذاك زين ذاك راح. ما شلون ترى هذا هاي فكه شباب. تون كان بال50 واحد طبعا، هذا واحد منهم. هذاك راح حرامات والله. لا والله انفتح جناحه شباب، انفتح جناحه والله، انفتح جناحه بس لا يوقع. تعال خلينا نجيب مالتنا هم من هاي تي في. ها شباب راح تجي على المي، بس مالتنا نجم راح ذاك. ما جريمة والله، انا قلت اقصه بس شو اسوي له؟ هذا زبير حط عينه، هذا زبير مسبق. اي والله شباب هذا عين، هذا زبيري بس يفترق ونزل. والله نزل نزل نزل. هذا قلت لكم عين. عفو واحد، عفو. هذا عين، هذا زبيري. سلام زين، واحد يعطينا غير هذا. انا اشمر العالي وياه. اي هذا نزل، شوف. هاي نزل وياه. هذا نزل نزل. أوف، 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 على أوف، على أوف. حاضر. أوف، أوف، لا، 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 لا تناول. يخاف من عندنا. ها. قلت لكم عين؟ والله قلت لكم عين، بس مالتنا وين راح؟ مالتنا راح. هاي ترى جتي هنا. هاي تي دي جتي هاي. على ما يجي هذا هاي اول شيء. الزبير وين فرخ؟ فحل مالتنا. لا. هي فحل مالتنا. لا تي دي معود. شباب راح هيك عيون سود. ايش راح عيون سود نفس هذا. خليه يجي عمي هذا يجي يلا عمي. هذا واحد لزمنا. تعال لزم تعال. هسه جيب الشقفة. خليه يجيبك ويرجع شباب ويانا. هذا شباب هم يجي عمي هذا، بس خليه. مالتنا والله اختفى حرامات. راح بالعالي وخلاص. ما يروح ان شاء الله. غاربت بعد ما يروح. وهذا سينطيني مجال استشقف هذا. هذا صغير هذا شوف كيف. ان شاء الله مطيار عالمي هذا. خليه يجي عليك هاي هنا. نزعوا فني يا بابا. لا خليه تجي على المي. والله بنص ولا لاني يقمز، بس هي طيورنا. وهذا جبناه، هذا الدبل. الدبل مضيعين تار، وعندنا 5 راح البيت. وهذا الزويري ما اعرف وين راح والله العظيم، مغثه. هذا قصينا ذيل هذا شباب، واحد بالعالي خلاص انتهى الموضوع. الله يدرون شمر نفسه هسه. هسه عندنا تار هندي، هذا انكال قبل يومين ما اعرف يعني اختفى ماكو. هسه هم عندنا فحل مختفي، هذا نفهم شنو الموضوع. خلينا نقطع شباب بس نشوف هاي زوير وين، وهم نرجع نشوفكم الصيد. يا الله رجعنا شباب. عندنا كان 7 تور طيارات طبعا، 2 نزل بقى 5. هسه 4 بين منهن، واحدها ماكو. والله ذني قدام العين هسه، حتى اذا بيتها ما عادي. شو تسوي لهاي؟ هسه ذني 4، هسه نجيهم بزم ذني 2، وهذه راحت واحدة هيك طلعت، هذا واحد بروحه، هذا واحد بروحه، وبعد ما اعرف ياهو. السلسبري والله شفتوها شلون كان، هو طبعا طار وقعد جيران، رجعنا طار قعد جيرانه، شال روحه الافندي ما اعرف وين، وهسه وين اختفى ما اعرف، وين طلع ما تعرف. شفت القاية مكان يلعب يوقع، هاي خلاص بعد راح. والله انا البارحة المغرب اول بارحة صورت لكم اياه، قلت قصة طلع منه فرخات لان حيل قوي، بس هو نوم ناس بو صار يوقع من اللعب. المهم استاذ زبير الصيد، انا شفته على المباشر وقع ذبح له خليق الحلة. هذا هيك صابغين لونين، هذا خوش زبير حلو. وهذا اللي راح لنا استنساخ تقريبا من هذا، بس هذا كراس. هذا وين كراس وين السوق؟ والله ما ادري، كراس سميه كراس وخلاص. انا ضايج على هذا مالتنا اللي ما تعرف وين راح. يعني هذا الثاني تالي يروح هيجي بطريقة غريبة، تجي تشيك الطيور ما تلقاهم. هذا الصيد الثاني الساعة المباشر صار. وعندنا زويري على ما اعرف وين راح هسه، هذا الفني اختفى. و5 كان بيتات هسه 4 نص وخامس ماكو. هسه لازم نقعد نحسب نشوف ياهو. يلا شباب نطلع ونشوف وقت هذا الزويري يجي. هو مطيار عنابر انتم شايفيه، هذا رايح جاي قصينا ذيله، بس هو ما اعرف وين راح. يعني وين ذا بروحه ما اعرف، على وين راح ما اعرف. هذين 4 ما نطبق نسويه. راح هذا المغرب هم. هذين 4، هذين 2، وهذين 2 وراهن. هسه 4، هذين 2، وهذين 2 قدامهم صارن، والخامس ما اعرف ياهو. يلا شباب هي قافلة اليوم. يلا نقطع ونرجع. يا الله رجعنا شباب. لا كل زبيري مالتنا وين؟ ما اجيب الفيديو هيك. وين هذا بس يجي بروحه خرب، حتى الزم ما يجيبه بعيد ذاك. وين راح؟ هم عبر راح هيك، حتى بالزم ما جبناه، طلع قبل. هذني 4 ذا بنروحن، هذني وين راحن؟ هذني زوج، وهذا واحد، وهذا واحد، هذاك واحد وراه. الزبير اجى لعب وطلع قبل. ضربت راح يدن، راح اشعل الضوء بلكت الله يذب روحه، بس هو مشكلة اذا وقع باليدي لازم. وهذا التار الخامس ما عرفنا يا هو. بس هذني 4 3 أبيات سوية. خلينا نقطع شوي، خلينا نقطع نشوف هذا، نشغل الضوء ونشوف حكة الزبير يجي. الله رجعنا شباب. ذني 4 هي حطت الزبيري بعد ما بيأمل، لأن عبر عالي هيك راح، وكل ما يلعب يصعد بعد أكثر. هسه لو نهار أنا أقول لك يعني بيأمل بلكت يجي فوق أنا يوقع، لأن جناحه انفتح، ولا هو كان صاير جماعة يسمونه بزباز، يعني يلعب هواي، يوقع من اللعب، هواي تسميات له. لان ان شاء الله بنروح هذا واحد منهم. أربعة والخامس اللي فوق ما عرفنا هو. بس نشيك، وعندنا واحد هم مختفي، هذا ابو عيون السود جلد فرخ، هذا نعتبره نزله. هذا سنبقى ننتظر الزبيري ونعطيكم التفاصيل. ابقوا ويانا. يا الله رجعنا شباب. هذا ماكو. ها وين؟ هو؟ اي والله هو شباب، هذا هو. انا اقول لكم راح. اصبر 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 اصبر، هذا علي ضاع. اصبر اصبر هنا. كل شوي نشوف. مو مالتنا، لا لا مو مالتنا عمي، مالتنا راح. انا هم زبيري بس راح. وين نزلت؟ نعجره؟ اذا يلعب هو. وين نزل؟ وين ذاك؟ خليه خليه يروح خليه. يا الله رجعنا شباب. هذا مو مالتنا، عبر هيك يعني، مو عبر، قاعد ذيك المنطقة هناك. المهم هذا زبيرينا، هذا اللي متابعينه يعرفون هالقصتين ذيله، يعني كان يلعبوا هواي. هسه شفتوه طار وقاعد جيران، بعدين عدل بوجهه. لازمين زوج ومضيعين ثلاث، واحد ما نعرف وين رايح، وهذا الزبيري قدامكم، وما اعرف هسه الزبيري باكر يرجع ما يرجع، بس صعب من يوقع بعد صعب يطير، وهيك ما اعرف شلون شال روحه. وواحد من ذن خمسة ماكو، هسه ما نعرف يا هو. هم على خمسة نصلنا أربعة، على سبعة هنا البداية، نصلنا اثنين بقى خمسة، نصلنا أربعة واحد ماكو. فما راح أختم هذا الفيديو، راح أقفل باكر، باكر الصبح إن شاء الله نصعد لهن، ما عندنا دوام، ونشوف بكت نحصل فشي تعويض، بكت هذا يرجع، هذا بس يرجع، هذا ضربه مقص عوف، بس صعب من ينزل صعب يطير بعد، ما هو شلون طار هسه ما اعرف، بس هو هذا بعد تصير. يلا ان شاء الله نلتقي باكر ان شاء الله. يلا رجعنا شباب. هذا تار ما عرفنا نجده بروحياته، هذا كان بايت اصلا، تفاجئنا به ناصيده بروحه. وين راح؟ هذا دارسيني، هذا كان بايت اذا ال 15 ماي. تعال تعال نقول وين كنت ذا بروحك؟ جر ماي، يعني بقينا مضيعين زبيري. هذا التار المختفي اللي ما نعرف وين يختفي، هذا منين اجى ما اعرف، بس عرض هذا بروحه، يعني جا كلش ناصي. تفاجئنا اخوي قال شنو هاي شنو هاي؟ واحنا شو هذا مالتنا، هذا عطانا طير ذب روحه علينا غريب. هذا دارسين، هذا لزمناه صغير، اللي متابعينه يعرفون لزمناه مصبوغ وردي كان، لا تتذكروا كان مبتور صغير كان، يمكن كانت عيد بوقته، يمكن عيد الاضحى كان مصبوغ وردي، وبعدين ثبت عندنا هذا كلش قوي. ما اعرف جناصي منين اجى ما اعرف، ذا بروح هسه الزبيري هم يسويها جناصي، ماكو مستحيل. يلا سبقنا اثنين مضيعين، واحد ماكو، احنا من الصبح اخوي فاقده ماكو، والزبيري هذا قدام العين راح، يعني صايدين اثنين هسه واثنين ماكو، واحد ماكو راح اختفى ما نعرف وين، ماكل تبزون ضايع والله ما نعرف. هاي ثاني واحد يروح عنده بهالطريقة هاي. هذا وين تروح بابا؟ تعال. يلا عين شباب نلتقي باكر، بلكت همس يجي واحد نرجع نصور. يلا نلتقي. يا الله رجعنا شباب، نكمل الفيديو مال البارحة. انا تقريبا الساعة 4:30 صارت، عبرت 4:30. هذا مالتنا اللي قصينا ذيله رجع. هذا ولا هي تعالي فوقنا وين راح؟ وينه؟ عالي، هو كلش عالي، جناحه مفتوحة طاير، بس شنو طارها طيرنا ونعلسنا علسه مال اخ لاخو 10 بيتنا والله شباب، 10 عدل. هسه ذني 3 عام علينا يصيرون 13. هذا ياته هذا، شوف. لا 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 عليه، ما كسر. شنو انا اشوفك بعيني، هو عالي. اي هذا وين راح ذاك؟ هذا مال البارحة اللي قلنا لكم قصينا ذيله وراح، هسه اجى. ظهر باقي ما طاير، هسه طاير. يعني الصبح انتظرت تقريبا 10 ماكو، قلت هذا نلزم، هسه جيت. بس شنو؟ طارنا وطيرنا على تسعة تور وزبيري بازرق. هذا اللي لزمه اخوي بوقته، جرد قوي. لازم شنو؟ نزاوج هاي، زاوج هاي، هاي الطير الازرق زاوجه. هذا خلص راح، ما يبقى هيك مستحيل. هسه ايش راح اسوي؟ راح اشغل اضاءة لان هذا دا يجي دا يروح. يا تشوفه، هو نعرفه مفتوح جناحه، هو من يفتح جناحه يظل رايح جاي مثل الرماديات. تشوفه هذا هياته قرب زايد عليه، هذا يبقى رايح جاي مثل الرماديات. هسه من يريد ينزل يقوم يلعب يلعب ويوقع. بس من وراضي يعني 10. هذا واحد من التور نصه، يا الله، هذا واحد من التور. الحمد لله والشكر، لأن 10 علاسة مال أخلاق، يعني تسع تور وزبيري. الزبيري ما يقاوم. هذا فندي هم طلع قبل عادي، هو مطيارة هيك. بس هي شنو صارت مغرب، راح اشغل الاضاءة من هسه احسن شيء ويانا. يا الله، رجعنا شباب. هذا شوفه، هذا راح تغيب الشمس ورايح جاي. هذا طبعا باقي نايم ما طاير. شوف على بيت على فد شي. هسه شو اسمه قال لك خراطير كافي كنت نرجعوا العطش. شوفه لا عارف بدون تنور احسن لي والله. هذا جي طير منه بكت واحد. انا بس الزبير الازرق حرامات يروح والله. شنو هذا؟ التور هذا تور، هذا تور، هذا هيك باع شلون يسحب باع. وين راح باع؟ مفتوح جناحه وجاينا الافندي. بارحة خرب كل شيء علينا. هذا شنو هذا الوقع هذا؟ هذا هم رزي ما شنو هذا؟ ما عليه هذا. هذا ماشي مشكول راح. وهذا الافندي وين راح؟ هذا مال البارحة راح. هو البارحة بيت وقع هيك ذاك الاتجاه، هيك راح ذاك الاتجاه وقع هناك، لأن لمحناه المغربية هيك بعد ما شفناه. خلينا نصيد بروحه وبعدين نصور. هسه عندنا 10 عاليات. يلا نقطع ونرجع. هذا الشباب ذا بروحه، وين ذا بروحه؟ صاروخ باوع خرب عرضك على هالنزله هذه. نزل على البيت خلينا يجون نشوفكم اياه كذا. احد بنفسه على المي، هذا ما بيه مجال على المي يجي. يا تجي باع هذا، باع باع هذا، باع هذا، باع هذا، هذا حيط نص الحوض قبل. اشرب شوية بس، ها هواي شوية وروح. يلا كافي كافي، تنضرب مو زين. كافي لك هالشي كافي والله. هذا والله البارحة رايح راح يروح. لا ما ينهد، هسه طاير هذا. كافي كافي، شربت مي كافي. بعد هذا هسه اللي يبقى جناحه مفتوح والله عوفه يطير، بس حرامات. يعني حيل انقهرت عليه من راح، يعني نزلنا زوج وما فرحت بيه. هسه رجع راح 10 من وراه، هاي بيتين وراه راحت 10، بيتين 10 عندنا هسه. راح يد المغرب هسه. خليه ارجع هذا عشان قام يرجع بنفسه. نشرب مي. يلا شباب، نقطع ونشوف ورا الاذان ينصن مالتنا ما ينصن. ابقوا ويانا. يا الله، رجعنا شباب. هاي ويا الاذان، بس هذه نصت. وين هاي؟ راحت هيك فوق. هاي في واحدة ناصية. راحت هيك. ما اجيب هالزوم. المهم بس واحدة هسه نصت هنا. هاي راحت هيك، عبرت، طلعت بطرف التصوير. هاي اذن هاي واحدة نصت. هاي اللي كنت متأمل بيها تبقى عالية بلكي تنزل البقية. شوفها هذه، هاي نسميها معين البيض. وين راحت؟ قولي لي ليش ما تطلعين بالزوم؟ بس الزوم عليها، المفروض يجيبها. ما تبين. المهم هاي تعرف تطير بالليل هذه، والبقية والله 9 ماكو. الزبير ذا بروحه تلقى بلكة الله هذا يجي، بس ماكو. خلينا نخلص الأذان ونرجع. يا الله، رجعنا شباب. هاي نصت، هاي أول واحدة من 10. هاي نسميها معين البيض. هاي ما لقيناها وسطحية ثانية يوم درينا بيها ويا طيور نجي نحين نسل. بوقتها ما صدناها كانت هيك. هذا بتروح، هذا بتروح خلاص. وكانت 9. طبعا اكو 2 دا اشوفهن، واثنين بعد فوقهن اعلى، بس شي نزل هنا ظلمت يعني. دابين خير هسه على الضاع هنا اذا بنروح. يعني نستلم بيانات 2 وفوقها 2 4 بيانات. هسه 9 عندنا نقص. يلا ننتظر ونشوف اذا نص نصور. هذا شباب احد النص. وين نروح؟ هذا يمكن ابن البغدادي المخلف. هذا ابن اساسا جناحاته قوي. ما دا يطلع حتى السما واضحة. ليش ما دا يطلع؟ يلزم ودافع ذاك طلع هيك. افتر راسه مو علينا. هذا سيطلع من مالتنا. هذا السالفة؟ الكاميرا ما عليه. خبرنا الكاميرا هاي زين، احطها على الطير مباشرة اصور ما تجيبه. هاك راح هيك كم يكذب بروحه. هذا بروحه. هذا شو السالفة؟ حرام ولا يبين. هذا واحد من 9. عوف الطيور هدي عوف. هذا بروح، هذا بروح عوفه. هذا هسه يبين شوي. هذا شغل على راحته. عوف هذا نزل. هذا نزل. تصويرهم صار مو واضح. نزل هذا ابن البغدادي اشوفه ذاك على المي. صار 2 من 10، باقي 8 عندنا. والله كان هن 4 كان بينات، هسه ارد بنفسه بقى 3 بس، لاني ما اعرف وين مشينا. هم ننتظر بعد نشوف. يا الله، رجعنا شباب. هسه لمحنا واحد. وين راح؟ شنو لابس شنو ضربتهن؟ لا ما يقع، ما يقع. ولا كان. ذا بروح ليش افتر فوقه؟ وين راح؟ مستحيل. اساس خلينا نصور منه. كانت الكراس مو؟ اي. وين ذا بتروح هيجي؟ هاي راحت بعد ما رجعت. هاي جت هاي. إيه. هاي نزلت. لا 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 لا. هاي. والله عافية عليها. ذبت راح بالشارع انا على لغيتك شي والله. هي ما شوف البيت هنا وما تعرف تنزل. ذبت روح على الشارع هاي. بقى 7. بقت هي بنت هاي باقية. هاي اللي لزموها بيت لزموها ورجعت لنا هاي اخر مرة هسه اخر فيديو يعني قبل 5 فيديوهات نقول نزلناه. اذا تذكرون الصبح لقيتها هنا على البرج كانت. صورت لكم اياها. هاي هم لزمت ورجعت هسه هاي بعدها بيتها هاي امها نزلت هسه. هاي الكراس. بس احنا لحد ما عرفنا اياها من البيتات. يعني شلون ما نباوع دارسيني ماكو مو هذا الواحد جي اخر شيء؟ موجود. وين؟ هذا قدام. ايوه تدري انت ولا عبالي هو قلت بلكت الله موجود هو بعد طاير. باقي عندنا واحدة هاي كراس اللي هي بنت هاي. هاي مرة بيتها تلزموها ورجعت. وعندنا واحدة نسميها صيد الليل صدناها بالليل الزرقاء هم لزمناها هيك وقت. وعندنا واحد هم لزمناه بالليل كان تطير من بيته هم هذا الهندي. فحل هاي. باكستاني هندي شو يسمونه؟ والزبيري. الزبيري هيك راح. بعد ياهن. كمنقر موجود. فحل هاي موجود، فحل هاي. فحل هاي اللي نقول الحبرية. هاي كراس هاي. طبعا سود فحلها موجود ما ادري. يلا ننتظر هم بلكت راح يذب روحه هسه من النوم. هسه نقول بقى 7. يلا ابقوا ويانا. راح نبرج نطلع بس من القاصيص خاف تطفي الكهرباء حتى لا نصير مصرف. ابقوا ويانا. يا الله رجعنا شباب. هذا واحد ما يجيب التصوير بس هذا واحد فوقنا. شوية حركة على غير الشيء والله. طلع ذاك وطلع قبل. ما تعال طلع قبل ذاك هيك. ذا بنفسه هناك في ذيك المنطقة. ذا بنفسه. افتر. ذا بنفسه على اكو مستوصف هناك ذاك الاتجاه. ذا بنفسه هناك نعل على غيرتك يا والله. حرامات والله هم واحد منهم. نبقى 7. ما اعرف علم ما ميز السطح مع علم مو عالي يعني بعلو برج اسيا هيك. راح ذا بنفسه هناك. يلا هم نقطع ونرجع. يلا رجعنا شباب. ماكو 7 نقص. يعني هذا الزبيري حتى رجعته سبحان الله ما صارت فيها خير. يعني البارحة خرب الفيديو علينا وصدنا زوج ما فرحنا بهن. واليوم رجعهم بيتنا عندنا 10. هسه 3 نزلن و7 ماكو. اكو 2 ذا بنروح قريب هنا هيك. يعني واحدة شنوها والثانية هم طلعت هيك ما رجعت. احتمال هم على المستوصف ذا بتروح. والبقية ماكو. هسه نبرج ونشيك نشوف ياهن اصلا البيتات. نريد نعرفهم. هذا اني لازم باكر قبل طلوع الشمس اصعد لهن. اخاف ينزل واحد هنا طقه بزون. لان عندنا بزون تصعد الفجريه علينا هنا. تبقى تلعب على الاقفاص. يلا هذا الفيديو ما راح اخذنا. هذا الفيديو راح يصير 3 ايام مو يوم واحد. هم باكر نعطيكم تفاصيل. يلا نقطع راح نبرج اذا صار شيء. نرجع نفتح تصوير هسه، ما صار شيء خلاص الباكر. يا الله، صباح الخير شباب، رجعنا نكمل الفيديو مال البارحة اللي بيتن 7 بيه. هذا واحد مالتنا. طبعا رجعنا شباب مجموعة الحمد لله والشكر، بس باقي بعدنا نقص بعد. هذا هو هذا مون رجع صيد الليل، هذا رجع، هذا الحمد لله رجع هذا، ورجع هذا بصفه، هذا مثل عنبر، وذاك طير المزرعة رجع. 3. ماشي اتفقنا والله، بس مو انه بقت 4، باقي زويري، باقي كراس هاي اللي بيتته رجعت قبل فترة، او لزموها قصدي ورجعت. بعد ياهو واحدة زرقاء صدناها بالليل، هاي الزرقاء صدناها بالليل اللي قلت لكم وقعت على المستوصف البارحة هناك، هسه قبل ربع ساعة شفتها. أنا من فجر جيت هنا، طارة جت منه، ما أدري ايش بيها لين فجر ما ميزت السطح، افترت منها طلعت قبل ايش راحت. يا معاودة ذني مفتوحات، هذا خطية جعانات جاية جدد، قلت ما اريد شو اسمه افززهن، بس الظاهر الطيور واقعة غريبة هنا، يعني ماكو، كلها كانت ناصية، ذبت نفسها كلها. بس 4 منقصين بس. والله هاي حرامات هاي الزرقاء هاي، يعني هم طارت منا قريب، هي بس هنايا كفختها حمر، ما اعرف منهم كان مطير من الصباحيات دفع عنها هيك، بس الطيور كانت موجودة، طلعت بذاك الاتجاه هيك راحت بعد ما رجعت. هي كلش قوية، يعني هذه عادي المغرب تبقى طايرة، بس لا والله الزبيري شوية شغلته صعبة. هاي الكراس اللي بيته لزمته واحد عيون سود، هم هذا جلد فرخ، هسه 4 نقص. هذا خطير والله عمي، هذا وفي هذا أنا صدناه بالليل. يلا الحمد لله والشكر، بس عندنا 4 نقص. يلا يلا نقطع ونرجع، هي بعدها فجر. بس هم جماعة الحمر يطيرون نص صباحيات. يلا نقطع ونرجع. يلا رجعنا شباب، طيارة دني ومو طيارتهن، يعني ناولنا بيهن. لقيت واحد قريب منا طار بين 3، لقيت واحد قريب منا اشوف يجي. هاي الزرقاء والله حرامات، يعني ما كانت واقعة بعيد، طارت بس كيف خانها الحمر فرار راسها راحت هيك. سدني 3 خلي يترن. ذاك الافندي ذا بروح على البرج، ذاك الدارسين مو قندني زوج، بلكت واحد منا يشوفني يجي. هاي شنو هذا؟ عربي ام زبيري بس مو انه ذاك طلع هيك. يلا شباب نقطع ونرجع، يبرد الشمس تطلع. يلا الله رجعنا شباب. هسه الزبيري هم عبر منا وما نزل. هاي مالتنا هذا ما اعرف ايش تحكي عليه، يعني واذا فجريه ما اعرف ايش بيه. هذا الفرخ، هذا الفرخ عبار من ناقت هسه يلعب فوقانا في الشي ولا لعب ولا ابد بوجهه، منا هيك عبار وطلع. هاي ثاني واحد من هنا يروح هيك. والله العظيم ثاني بس انت طلع تربه، بس هو ما يحتاج، هو قوي. صعد فوق، صعد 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 صعد. طلع مجموعة تور، قصدي مجموعة زبريات، يعني اصلا ما يحتاج تنواله هو، ما ادري ايش بيه. عبر منا يا معود افتار ماكو، طلع بوجهه هيك راح، طلع ذاك الاتجاه هيك راح. هاي ثاني واحد. ساتر الفرخ شا هنا ولا شو بروحه راح. يلا طلع ايش كم تار بعد، خلينا نسمي هذا تار فرخ ذاك هيك هم رجع سجل صيد. هذا اللي طار لعله راح. يبين يلا شباب خلينا نقطع. طلع مجموعة بعد تور طواير ونشوف. يلا شباب ترى فرخ صغير جا وراح يحط. هذا ليش؟ على وين راح تحط؟ ليش خافت؟ طبعا قلت لكم رجع بس ما توقعت يوصل يوصل. افتح التور على كيفي. شو هذا يجي هيات؟ سدر نفسه على الويرات. خلينا نطلع التور كلها سد الابراج. سجل صيد مالتنا العرسن. يلا نقطع ونرجع. الله رجعنا شباب. انا هذا التار فرخ طار يحط علينا والزواج الخرب كل شيء. ايش زواج؟ شوف بدنا زواج له هيك خباثه طيرهم طبعا. طيرهم وصفر. هاي صافوره مالته مال الزواج ما خلاه يحط خبله. والله 3 مرات يريد يحط يكفخ لنا الزواج. هاي الزواج مالته هاي شوفها خباثه هيك. ما اعرف هيك شمرنا من الزواج. يلا نقطع ونرجع. مراتنا هم ماكو، ما العلسة ماكو. 4 ما بين منهم 2 بيننا وواحد راح هيك وواحد راح هيك. يلا ننتظر ونشوف. يلا رجعنا شباب. طبعا كنت نطير الزبيريات. هاي بعدين 3 ما صورت لان واش ماكو. بس يمكن رجع واحد مالتنا، يمكن رجعت هذيك راس صغيرة. هسه فوق انا اذا شفت تار يفتر بس يلعب. احنا مالتنا ما تلعب، ما ادري انا ما منتبه عليها. والله شباب يمكن رجعت صغيرة هيك راس. المهم خلينا ننتظر شوية نتأكد من الموضوع. هاي كشيت الزبيريات خرجت ذني صغار. هذا البحمر واحد وواحدة بأسود. هاي البأسود هم هذني. وين كان هذا؟ هذا الظاهر كان عالي ما منتبه عليه. حاطه خرجناهم. هذا ترى الفرخ مال الصبح لحد الان رايح جاي علينا. يعني طلع بس زبيريات خرج بهن. الحمر هم طيرناها. وهاي فوق انا تلعب يعني على اكثر مالتنا، بس اللعب مشككني بيها. بس احنا مالتنا ما تلعب. وين صارت؟ والله الشباب يمكن هي. يلا ستبين، ننتظر شوي وتبين. ابقوا ويانا. الله صلى على الحبيب محمد. شباب الزرقاء هم رجعت. هاي الزرقاء هم رجعت. الف الحمد لله والشكر. ليش فوقها عالية؟ هاي زرقاء هم جتي. صلى على الحبيب محمد. خلينا نفتح الطيور كامل. يعبر ابو مخضرها منصور. الله رجعنا شباب الحمد لله والشكر. رجعنا. هاي الزرقاء وينها؟ هاي الزرقاء هاي صدناها بالليل. وذيك الكراس اللي فوقها. بس سبحان الله باوعت جيت هار منها قلت والله بكت هي. بس انا اعرفها شنو تك وتك جناحاتها، يعني جناح ازرق جناح ابيض. من جد قلت هي والله هياتها. شوفها هاي جناحاتها تك وتك. وذيك فوقها. وهذا اللي كان لان الصبح طار زوج. طار هذا تشينه وطار هذا اللي الثاني. ثالث نزع البرج ماله هسه شفتوه. هذا لحد ما بعد طاير. يعني صار له شقد هذا تقريبا الساعة 11 راح يصير. يعني بال5 ساعات صار له. ولا يمل ولا ابد. هاي ذبت روح هذا. هاي الحنونة هاي. بعد شوي الصبح. هاي يلزموه هي الصبح شفتاني. بس والله شفتها مثل مالتنا. عدلت بوجهها ايش راحت. هاي البطلة. وذيك الثانية فوقها. هاي حطيتها عيني. الساعة المي قبل هاي شوف. راحت ذيك الثانية؟ شو من نصت راحت. هاي هسه تطلع ذيك تلعب مو مالتنا. لا مالتنا شلون اعرفها من ديلها. قصدي على العالية مو على الزرقاء. هاي قلت لكم تلعب شاك فيها. وين هاي الزرقاء؟ هاي ثبت روحها. عين البطلة. روح ثبت روح. وذني زوج هذا مال الصبح، وذيش فوقها الكراس. ايش الكراس فوقها؟ ثبت روح. وين هاي البطلة؟ هاي يابا الكانة خطية يابا. وش قد صار لها طاير عاد. هاي من الصبح طايرة هاي. بس شوية صبر شوية اشربي مي. شوف لي هاي حتى رجليها ما عاد توازن فيها خطية. قعدنا زويري وقعدنا واحد عيون سود. يعني ارتاح شوية بعدين اشرب. شوف فاتحة جناحاتها خطية. هاي من الصبح طايرة. هاي صدناها بالليل. هذا زوجها، هذا العجوز. هذا العجوز ما شوف شلون فرحان، بس يثبتن يلزم الحلة. هذا مال الصبح نزل هيات، وذيش فوقها الثانية. هذا من الصبح الافندي ايش عنده ما اعرف، ولا تعبان ولا شيء. هاي نخليها تشرب مي على راحتها، ولو ما يسوح بيه طيور بس. يلا شوية وندفعش. الحمد لله وشكر. رجعا بقينا اثنين، بقى زويري وعيون سود واحد. والله ذاك عيون سود ما هو قد حلو، بس الزوير لا والله حلو. يلا كافي كافي، يلا كافي. شربتي هاي ولا هنيه تنزل، هم صعدت مرة ثانية بس رجعنا هاي خلاص. بقى الزويري بركة الله سهم منا يجي. نصور لكم هاي البطلة. هاي جناح ابيض وجناح ازرق. يلا ارتاحي بعد هاي، خلي انتظر الزويري بعد. هاي شباب هاي كراس. تعال انزلي تعال. هاي الكراس لو غيرها شنو السالفة؟ لو بعيون اسود هذا. لا والله بعيون اسود هذا رجع خرب يومك. هذا بعيون اسود شباب رجع حياته. هذا بعيون اسود وين راح؟ هذا بعيون اسود، هذا رجع بعيون اسود. والله ما قلت ليش ما تلعب اني. هذا بعين اسود رجع. يلا هاي راح تشرب مي. والله عبالي هاي ما بقيت مشك، قلت ليش ما تلعب؟ صار طلع بعين السود هذا. يلا شو اسوي لك انت قسمتك ترجع. قلت عليك مو حلو، حكينا عليه والله هذا. يلا هذا رجع هذا. والله انا قلت هاي ليش ما تلعب؟ شلون هذا يلعب؟ بس هذا تار. يلا شو اسوي هاي هي. هذا بعين السود رجع اللي حكينا عليه خطيه والله. يلا عيني يلا شو اسوي لك رجعت. وقف ذيك الافنديه لعب. يلا شباب نقطع ونرجع. يا الله رجعنا شباب. اعلاسه هاي الطيور مفتوحه لحد هسه راح هذا المغرب. هسه صعدت دورت بين الطيور كل ساعه على زبيري من ذنا يقول لي هو هذا هو هذا. لا والله ماكو. فاعلاس اعلسنا زبيري وتارا هاي كراس هاي اللي رجعت قبل فترة هم بيت تلزموها ورجعت. ما اعرف بعد هالمرة ترجع ما ترجع ما اعرف. يلا الحمد لله والشكر. نختم حتى ننزل لكم الفيديو لأن شوية هم صار بمدة هواي. الفيديو على 3 أيام. يلا عن شباب نشكركم على المشاهدة، تحياتنا لكم وملتقانا بصيد جديد إن شاء الله. اودعناكم.